السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اول فيديو على القناه. كنتمنى هاد la vidéo اللي حطيت لكم اليوم ديال هاد الموديلات ديال التكيشطات ينالوا الاعجاب ديالكم، وكنطلب منكم خوتي خواتاتي اللي عجبكم la vidéo ديالي ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس والاشتراك مع الاهل والاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده. جبت لكم هاد الجديد القفيطنات كيف ما كتشوفوا معايا، شي حاجة اللي هي زويونه وراقيه للاستفاده، موديلات بالطبع للاستفاده. كاين اللي كيبغي يخيط شي قفطان، شي تكشيطه، تيبقى حاير. درت لكم هاد التشكيلة اللي هي يعني زويونه تستافدوا منها، وكنشكركم بزاف بزاف، وكنطلب منكم دعموني على القناه. يعني راه اول فيديو حطيته على القناه، كنتمنىكم تدعموني خوتي خواتاتي. وكان كنرحب بالناس اللي غيدخلوا عندي سواء قدامين جدادين، وكنرحب بالجاليه المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. كنقول لكم شكرا شكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم، ونخليكم مع بقية الفيديو، راه زوين زوين وغير دعموني، راه غنبقى دائما نحط لكم الجديد، فيديوهات طوال باش تستافدوا اكثر واكثر. هذا غير فيديو يعني بحال اول فيديو غنحطو على القناه، وكنتمنى تشجعوني باش دائما نحط لكم الجديد. وكنشكركم بزاف بزاف، وكنتمنى هاد التشكيلة تنال الاعجاب ديالكم ولهلا يخطيكم عليا، وكنشكركم بزاف بزاف على المشاهدة ديالكم.